وسام، سمعت قصيدة جديدة كاتب على المتبرجات، شنو موضوعها يعني؟ قصيدة مال زيارة الأربعين. اي. طبعا هي قصيدة جديدة، أنا أتحمل العواقب مالتها. رسالة إلى البعض وليس الكل، إلى كل فتاة ذهبت إلى زيارة الأربعين وهي متبرجة، أقول: ما محتاج حمر حسين، دمه هواي، صار سنين ينزف ما برد نحر. الله. تجملين سهم لو فتي عالزوار، صوتك لو طلع هم يعتبر عورة. بوشيتك بوشيتك، حجابك خيمة للحورة، اللي يبرقع شرف ما يطلع الشعرة. تجين بوجه اسمر حارقة الدخان، مو وجهك طماطة وقبلتك شقر. الله. تجين بوجه اسمر حارقة الدخان، مو وجهك طماطة وقبلتك شقرة. دخان الخيم تتعفر الحوراء، لو تشهب على العباس بالحضر. الله. وما توصل لاخوها الزور من بعيد، وما توصل لاخوها الزور من بعيد، عندها المستحى الحوراء فد مرة. وانت ويا زلم كتف بكتف تمشين، اعطيهم مجال، اعطيهم مجال، مكيفة عن حسرة. الله. وانت ويا الزلم كتف قاعد بكتف وسامع. تمشين. ايه. وانت ويا الزلم كتف بكتف تمشين. تمشين، اعطيهم مجال، مكيفة كيف عن عن حسرة. حسرة. الله. اظافيرك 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 حمر لو خضر مصبوغات، وبعينك كحل لو شفتك. اظافيرك اظافيرك حمر لو خضر مصبوغات، لو عينك كحل لو شفتك صفرة. لو ميت ابوك بروح ابوك المات، هم خدك تلوح الفرشة لو حمرة. الله، لو ميت. اظافيرك اظافيرك حمر لو خضر مصبوغات، اظافيرك حمر لو خضر مصبوغات، وعيونك كحل لو شفتك صفرة. لو ميت ابوك بروح ابوك المات، هم خدك تلوح الفرشة لو حمرة. هم جبه حصر بالفاتحة تلبسين. الله. هم جبه حصر بالفاتحة تلبسين، لو جسمك يبين كل شبر نظرة. هم ضحكك يجيب التايه البصين، لو عينك تسيل العلقم بكبره. لو نفرض ابوك و40 يصير، لو نفرض ابوك و40 يصير، لو نفرض ابوك و40 يصير، تصورين سلفي هناك يم قبره؟ الله. خل نفرض ابوك و40 يصير. الصورين. الصورين. سلفي. سلفي، الصورين سلفي هناك يم قبره. لو نفرض ابوك و40 يصير، الصورين سلفي هناك يم قبره. ترى الحسين ما ماخذ صور على الماي، وانت السلفي مالك مشتعل عمره. ما عندها رقم زينب، رقمها 2. الله، ما عندها رقم. زينب رقمها 2. 2. اخوها حسين والعباس. والزهرة، الله. وانت بلا خجل نقالك وتمشين وتوزعين رقمك قوة على الفطرة. فطرة، حلو. ترى الحسين ما ماخذ صور على الماي، وانت السلفي مالك مشتعل عمره. ما عندها رقم زينب، رقمها 2، اخوها حسين والعباس والزهرة. وانت بلا خجل نقالك وتمشين وتوزعين رقمك قوة على الفقرة. من تمشين كون العطش يمشي وياك، وتحسين زينب رادت القطرة. كون عيونك تهل دمع تسقى ايتام، كون الشيلة خيمة تصير على الفطرة. كون السبحة بيدك سبحة الزهراء، كون القاع بيجن تنقلب حضرة. كون حسين بيجن ينخلق مرتين، من يشوف وحدك تطب حرة. مو مشاية بس بالاسم للإيمان، وانت بالأصل تتمشن بسفرة. الله، مو مشاية. مو مشاية، مو مشاية، مو مشاية بس بالاسم للإمام، وانت بالأصل تتمشن بسفرة. ترى الزهرة تسجل واقفة على الباب، ترى الزهرة تسجل واقفة على الباب. ديرا بالكن ما تقبل الزهرة، والعباس واقف بالطريق يشوف لابس الجفوف متانية السطرة. حسين يريد وحدتشن مثل قرآن، وبعفة الحورة تجود وتقرأ. عذرا عذرا واعتذر ما اقول كلهن هيج. عذرا واعتذر ما اقول كلهن هيج، بيهن فاطمة وسكينة والكبرى. راح انا انكره بس احكي واقع حال، كل هذا اللي يصير هناك بالحضرة. احسنت وسام. كل هذا اللي يصير. طيب الله انفاسك، احسنت احسنت ابو شهد.